السلام عليكم الاخوان، جينا باش غادي نشجعوا المغرب اسود الاطلس، وبغينا شنو التوقعات ديالكم؟ شنو التوقعات ديالكم؟ يعني شحال غادي تربح ان شاء الله المنتخب ديالنا؟ انا عطيهم 2-0، première mi-temps واحد نفرحوا به، وان شاء الله ال deuxième mi-temps الهدف الثاني. وديما المغرب، وتحية لوليد الركراكي وليداتو، والله يشافي جلاله الملك محمد السادس، الله ينصر سيدنا ويحفظ مولاي الحسن، وتحية للاسرة العلوية والشعب المغربي كامل، وديما المغرب. تحياتي لكم، جيبوها يا الولاد، فرحونا الله يرضي عليكم في هاد العواشر. نشرح لكم واحد الشطحة، كنتمنى تعجبكم. إلا جاتكم واعرة قولوا لي شحال تعملوها من 1 حتى ل10. يلا اخوتي، نشوفوا الاراء ديالكم دائما في التعليق. حنا بغينا المغرب تربح، وديما المغرب، وديما المغرب. وتحية لاصغر مشجع في الملعب الرياضي ديالنا، ديال الملعب الرياضي قريش صفوان، وتحية لصابر تا هو المشجع الوطني الدحميس، وتبارك الله عليكم كاملين. وما تبخلوش علينا بشي like وشي abonner في اليوتيوب باش يجيكم دائما الجديد. يلا بسلامة، تهلاو، كيسلم عليكم عسيلة وقردوش، قال لكم ديروا ليه les abonnés. المغرب هذا صاحبي، الا بغيت تقول المغرب، المغرب اصاحبي، ما بغيت نقول الله يحفظك.